مساء النور شوشواتي، وش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير. وانتم تشوفوا في هذا الفيديو جيتكم اليوم بروتين جديد، روتين متنوع، فيه بزاف خرجات، فيه بزاف غيبات، فيه بزاف دورات. شوفوني هذه المرة انا تاني من دار لدار ومن بيت ا لبيت ا. هذه هي. تبعوا معايا الفيديو، راح يكون فيديو بزاف مليح، متنوع. كما قلت لكم غبت فيه عند جوجو، راح نعطيكم مقتطفات، وايضا رحت تاني عند عجوزتي راح نعطيكم مقتطفات، وتاني كي رحنا للبحر. هذه هي. شوفوا هنا كنا رانا déjà في الطريق، نبدا لكم النهار تاعي بالبحر. كنا في الطريق رايحين لسكيكدا، رحنا la plage تاع جون دارك اللي كانوا معايا في ال live راهم شافيين. رحنا، جات داتني اختي في الليل، الصباح ديمارينا، عقبناها لعب وتوانيس وضحك وشطيح ورديح وتزغريت وسكتوا برك في الطريق. راكم تعرفوا l'ambiance تاع البحر والفرحه تاع الاولاد كيفاش وكذا. شوفوا هذا الروتين تاع نهار اليوم راح تلقاوه عند جوجو. انا ما صورتش كلش، صورت فقط هكا بعض المقتطفات، يعني ما حبيتش نصور كل شيء، غير لقطات برك. الباقي راح تلقاوه عند جوجو طبعا. هذه هي. شوفوا هنا وصلنا la plage، la plage تاع جون دارك. شوفوا في الاول كانت ما شاء الله هنايا نظيفة كلش، من بعد فات الوقت تاع ال live راهم شافيين كيفاش صار له هاد البلاج. لا علينا، مع وصلنا درت l'écran total تاعي bien sûr تاع بيونكس. هذه la marque بزاف هايلة، دير 250 الف. نابليكيوها كل ساعتين يا البنات، لازم كل ساعتين ديروها في وجهكم، ماشي ديروها خطره فريدة في النهار وتقولوا ما فادتش فيا، لازم كل ساعتين. وتاع ال bébé تاعي، تاع جود، درت له هادي تاع بروديرما تاني بزاف هايلة. تاع بروديرما هادي دير واقيلا 70 الف. ديري له تاني ال bébé كل ساعتين باش ما يتحرقوش من اشعه الشمس. شوفوا ال bronzage وفيها وفيها، ولكن مش راح تتحرقوا، فهمتوني. وشوفوا اللي هنا نقاوه هاد البلاج، هذا هو البلاج اللي عمنا فيه حنايا، اللي من هي قلت لكم توسخ ولا كارثة في حياتي، مش شفتش بحر كيما هكاك توسخ، ولكن هذا اللي منا تكذبوا تقولوا مو بحر فريد. صافي ما شاء الله. لقينا واحد ال bébé صغير، enfin ماشي bébé، un enfant يعني صغير، قاعد يصيد في الحوت. شوفوا لي هاد الحوته اللي صيدها، قلت والله غير تجيبها نصورها. ها هو هنايا قاعد يروح يصيد في الحوت ويجي، وجابوا الله حويتات يسخفوا. هذه الحوته هذاك وين جابها، هي قلت له روح نصورها هنايا. وهادو بعض الصور اللي راح نشاركها معكم يعني تاع نهار هذاك. عقبنا نهير ما شاء الله يا البنات. العبد يديفولي بدل على الجو، ماشي شرط نكومبيو، وماشي شرط نروحو نقعدوا بالسمانه بال10 ايام بال15 يوم ونكلفوا روحنا وكل شيء. على بالنا كامل باللي البحر يسقام، سواء الكريه تاع الدار ولا كما نقولوا مصروفو. يا اختي نهير من العمر، رحنا بدلنا فيه الجو، ضحكنا لعبنا وكلش وعدنا ما شاء الله والله يهبل. وروحنا في الليل، وشوفوا لي هاد الدار كيفاش روحنا من البحر. راكم تعرفوا الروينه تاع الدار تاع البحر، الدار كاملة رمل سبحان الله، تقول عمنا تما. ما فهمتش، malgré غسلنا و malgré قبل ما نركبوا في الطوموبيل غسلنا رجلينا، واللي تدوش تدوش ومنا هكاك. وكي رحنا يا اختي، سمحي لي، والرمل كامل جبناه معانا، ما فهمتش كيفاش وصل للدار. لا علينا، انا حكمت الدار، حكمت الفريز، بدلت الجوجو الفراش تاعها، وراكم تشوفوا الكمامة تاع القش. جوجو شتو كل ما تشوفني تشوف القش، يعني كل ما تشوفني قدامها يا تقول لي هبطي لي ال garde-robe وديريها لي، يا هكا تبقي لي القش. تشتيني تبقى لها القش. هذه هي. وهذا عشانه تاع الليل. شوفوا لي نسيبي الله الله ويا او باي باي لكم. دارت لي les côtes، جاو ما شاء الله في la cocotte، يا جاو بزاف هايلين. شوفوا طيبتهم في la cocotte ومن بعد حمرتهم، جاو يهبلوا يهبلوا والله، جاو صح ملاح. راح تحط لكم normalement الوصفة، ما على باليش اذا حطيتها ولا مازالت، mais normalement مازالت ما حطيتهاش، راح تبارطاجيها معاكم. هي دارت العشاء وانايا نط للماعن كالعادة، هي طيب وانا نغسل الماعن، نتعاونوا يد بيد ونقعدوا مع بعضنا في زوج باش نسهروا. وهنايا انا غسلت الماعن، غسلت ال cuisinière، يعني غير وين نشوف سيدي احمد، عقبت عليها من فوق برك، مسحه خفيفة. وهذه هي يعني من الخدمة مش حتلصق في اليد ديال البنات، يقول لك لي حرحر والخدمة ما تدور. وهنايا الغدوه راني راح نشارك معكم وصفه تاع les tartelettes البنات، بزاف هايلة، تجي مقرمشه. شوفوا واش راح نحتاجو 125 غرام من الزبدة، 125 غرام يعني نص وحده تاع 250. راح نحتاجو رشيشه ملح، نحتاجو نص كاس sucre glace bien sûr صيروه. راح نخلطو كلشي مع بعضه بال batteur، واللي ما عندهاش ال batteur تقدر تستخدم يعني يدها عادي جدا. نفقص عليه العظيمة هذيك ونزيد نخلط مليح مليح، يعني حتى يتجانس لي هذاك السكر مع العظام ومع الزبدة تاعي. وندير شوفوا اللي عندها الخميره تقدر دير ربع مغرف خميره، يعني على راس المغرف الخميره تاع ال gâteau bien sûr. انا هنا ما كانتش متوفرة اذا ما درتش ومعليش ما تضرش. ودرت ثاني la vanille وزوج كيسان فرينه. حفظوا معايا واش نحتاجو. نحتاجو 125 غرام زبدة، نحتاجو عظمه، نص كاس سكر، شوية تاع la vanille، على راس المغرف خميره اذا كاينه، عظمه وزوج كيسان فرينه. وهذه هي la pâte. شوفوا البنات هذه la pâte اي ما تجيش طرية. شفتوا الناس اللي ما يحبوش هذوك les tartelettes اللي يجيو طريين وساردين كي شغل سارحين سايحين عفوا، la pâte تاعهم هكا تجي ماويه. هذه الوصفة ليكم. الناس اللي يحبوهم طريين هذه الوصفة خاطي ليكم. انا هذه الوصفة تجي مقرمشه، تجي الوحدة تاعها مقرمشه، ما تجيش طرية هكا، تجي la pâte تاعها يابسة، يعني كي تاكلوها تتقرمش تتمضغ، فهمتوني؟ ماشي هذيك اللي طرية، لانه انا ما نحبش les tartelettes طريين، درتهم على مزاجي. درتهم على مزاجي. اللي يحب طريين مش هذه الوصفة، ما يديرش هذه الوصفة. هذه هي البنات، رحت طرحتها، تشوفوا طرحوها ما طرحوهاش رقيقه بزاف، يعني باش ما تجيكمش يابسة كيما نقولوا يابسة يابسة حجره، non هذه تجي طرية ولكن قصدي مقرمشه برك هكا من برا تجي يابسة باش تتعض. ديموليوها تحطوها في ال moule تاعكم عفوا، تحاولوا تعدلوا لها كيما نقولوا les bordures مليح مليح، يعني يدخلوهم باش تدي هذاك الشكل الباهي. من بعد تعدلوها كيما يلزم، لازم تكون متحوفه الله الله وخلاص. تنقبوها البنات بالفرشيطه ولا بال cure-dent ولا الشي اللي كان، ومن بعد تحطوها في ال congélateur، تحطوها واحد 20 دقيقة، تحطوها حتى نص ساعة، تخليوها تبرد في ال congélateur مليح باش من بعد ما تطيحلكمش هذيك la forme، تبقى حاكمه la forme تاعها وتحطوها طيب. يعني انا شوفوا الفضل العجينة اللي بقالت لي درتها في les moules هادو الصغار، درت هذاك ال moule cœur شوية كبير وهادوك درتها في les moules الصغار، يعني باش ما نطيشوش العجينة، علاه نطيشوها وعلاه الفساد. درتهم والله تكلت وجات تهبل تهبل، يعني جات انا كلمة تهبل تهبل هذه مشات فيا. بديتها بضحكه ولات مشات فيا خلاص. لا علينا، قلت لكم جات على الكيف، جاو على الكيف هاد les tartelettes. ولا دوكا la farce تاعهم، الحشوه تاعهم، la crème تاعهم ديروها كيما تحبوا، كل واحد واش من goût يحب. كيما انا هنا خيرت la crème au citron. شوفوا la crème au citron هادو déjà بارطاجيتها معاكم، راح نخلي لكم رابط الوصفة في صندوق الوصف. ما زلتش صورتها لكم هنا لاني déjà درتها معاكم، درتها في les verrines، هذه الوحدة درتها في les verrines تاع عيد ميلاد ولدي. راح نخلي لكم رابط الوصفة في صندوق الوصف باش تشوفوها، يعني اللي مهتمة وصدقوني بزاف هايلة هاد la crème au citron، تجي magnifique، ما تجيش ديك الحامضه اللي ما تقدرش تتكل، وما تجيش حلوة، وما تجيش، تجي كلش فيها معتدل، يعني والله تهبل تهبل. الناس اللي يحبوا القارص هذه وصفتكم. لا علينا. ومن بعد زدت درت ال flan، لانه هنايا كانت عندي سهره، وشوفوا الديقاتي فيها نسيح ما فيهاش، على بالكم بيا مازلت ما نعرفش نصور ونخدم. زدت درت ال flan ودرنا تاني المحلبي، لانه كاينين ضياف جايين اليوم عند جوجو، عرضتهم اللي هما بنات عمتي. راح تشوفوا تفاصيل العرضة كامل تاني عندها، راح تشوفوا الوصفات اللي دارتهم هي في العشاء، يعني هي استكلفت بالعشاء وانا استكلفت بالسهرة. قلت لها خلي انا ندير حويجه للسهره، درت هاد les tartelettes ودرت لها ال flan تاني والمحلبي، وهي العشاء دارت لنا الجاري فريك، جا قطرة العسل، جا بزاف بزاف بنين. ودارت هاد العصيبنات تاني اللي اول مرة انا ناكلهم، دارتهم هي من قبل وقيله العام اللي فات، ولا انا ما كتبليش ربي باش ناكلهم، ما حضرتش، لكن المرة هذه كليتهم. اصلا عرضت العرضة اللي دارتها على جال هاد العصيبنات. شوفوا جا بزاف بنان، انا ما توقعتهمش يعني يجيو هكا. قلت لها باذن الله راح نولي نعتمد هاد الوصفة ساعة ساعة، العبد يطيبها باش كيما نقولوا يبدل شوية les recettes. انا تعرفوني نحب نبدل les recettes، نحب نكتشف des recettes جدد باش كل خطره نديرو حاجة جديدة، يعني ما نبقاوش ديما في نفس الوصفات ونفس الطابله تاعنا تتحط. وهذه هي طاولة العشاء. درت لنا بوراك، البوراك صحة لا يعلى عليه. ثاني درت لنا قلت لكم هاد العصيبنات جاري فريك، ودرت لنا هاد السلطة تاع المقارونه باردة تاع الصيف، تهبل تهبل. انا بديت بها يعني كليت بردت قلبي، ومن بعد بليت رحت كليت ثاني الجاري، يهبل. قلت لكم قطرة العسل والله ما شاء الله جا. لبلابي بنين، تقول نصبته بالعسل يا اختي. هي تشكر وانا نشكره. يقول لك العروسة تشكرها امها ولا فمها، اعتبروني انا امها وخلاص. وقلت لكم هاد العصيبات تاني جاو بزاف هايلين، راح تشارك معكم الوصفة باذن الله في قناتها، تابعوها فقط. وهذه هي وليت نط انا كالعادة والعوايد، نط زدت غسلت الماعن. انا ديما هكا نخلص، هي نخليها دير العشاء وانا نض نغسل الماعن تاع العشاء. غسلتهم نحيتهم من الطريق، يعني راكم تعرفوا الماعن تاع الحزه يجيو شوية بزاف، شوية بك. ومن بعد زدنا حطينا السهرة مع البنات وضحكنا ولعبنا، وانا هي المعلقة نقول هذيك جات حامضه، ديك جات مالحة، وانا نركب لها فيها برك. يعني جا كلشي magnifique، يعطيها الصحة اختي وتي العزيزة، ربي يخليها لي، ديما تكبر بيا وديما تحضرني. وهذه هي طاولة سهرتنا، ضحكنا لعبنا كم تعرفوا مع بنت عمتي ومرت خويا تاني كانت هنايا، وجوجو انايا والوليدات. وهذه هي القعدة تاعنا. شوفوا لي هاد les tartelettes، شوفوا كيفاش من الداخل يجيو، فهمتوني كي قلت لكم مقرمشين، يعني ما تجيش هذيك الطريه اللي تسيح هكا كي تهزوها تسيح. هذه هي الغدوه الصباح حبيباتي. انايا هزيت قشي وهزيت ولدي وعطيتها، déjà كنت معروضة عند عجوزتي للعشاء، هنايا كانت ليلة عاشوراء نشفى عليها. déjà مع تشوفوا هاد الدخلة بعد تعرفوها بلي دار عجوزتي. هيا سبعوا معايا واش قالت لكم عجوزتي هنايا. كمتك اش قاعدة ديري؟ امو نفرزوا الدنيا، كنت تسمعوا فيها؟ ايه نفرزوا الدنيا. اش درتي لنا العشاء؟ درت لكم الشواط والتشخشوخه. الله يعطيك الصحة تاع عاشوراء، يعطيك الصحة. شخيشيخه وشواط، الله الله. وعرضت مرت ولدي وولدي، كثر خيرك حياة راسك، وبنتي ومرت سلفتي وبنت سلفتي. خلاص كثر خيرك حياة راسك. الشواط تاعي الله الله، تاع الحراير، تاع الحراير تاع ناس بكري. حوحو ما تخليش حتى العباد يشكروها. تشكر روحها ما كنا تعبوا روحكم. يعطيك الصحة يسلمك. تبل تبل. وهذه عجوزتي شوفوا تستكلف براحة، ما تخليكمش خلاص تشكروها، يعني تكفي وتوفي وحدها. وهذا القميمات الزين العسل، الله يبارك ما شاء الله. سيف الدين سند، هذا ابن سلفتي، هو ولدها الصغير، بيحفظه لها ان شاء الله وتشوفوا في اعلى المراتب يا رب العالمين. وهذا هو عشانا، دارت لنا شواط ودارت لنا شخشوخه وسليطه والدلاع، والحمد لله يا رب العالمين. اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. ديما كرروا هذا الدعاء يا البنات، لانه ابسط الامور اللي تشوفوها انتم بسيطة هي تعتبر نعمه كبيرة. الناس راهم يتمناو فيها، سواء الملمه هذه، سواء الماكلة هذه، سواء اي حاجة، ابسط الامور الناس تتمنى فيها. ديما كرروا الدعاء اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. وكالعادة اختكم زادت خلصت الماكلة، زادت غسلت الماعن. هذه هي غسلت الماعن، لميتهم الحق اللي غسلتهم، لميت لها ال potager. وهذا مكان هنايا وصلنا لنهاية la vidéo. ما بقى عليا غير نقول لكم بقاو على خير، تهلاو لي في روحكم، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله، روتين واحد اخر، وصفه جديدة ما تدريوش. وانتم تاني تهلاو فيا، ما تنساوش ال j'aime، وبقاو على خير.